بسم الله الرحمن الرحيم يا عدتي في شدتي يا حافظي في غربتي يا مونسي في وحدتي يا ولي في نعمتي يا سامع كل صوت يا سابق كل فوت يا عدتي في شدتي يا حافظي في غربتي يا مونسي في وحدتي يا ولي في نعمتي يا سامع كل صوت يا سابق كل فوت لا إله إلا الله سبحان الصمد الأحد لا إله إلا الله سبحان رب الأرض والسماوات لا إله إلا الله سبحان خالق المخلوقات لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله سبحان العلام السلام لا إله إلا الله سبحان الملك النصير لا إله إلا الله سبحان الغني الرحمن لا إله إلا الله سبحان القريب الحسنات لا إله إلا الله سبحان الولي الحسنات لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله سبحان الحميد المجيد لا إله إلا الله سبحان الحكيم القديم لا إله إلا الله سبحان القادر الستار لا إله إلا الله سبحان السميع العليم لا إله إلا الله سبحان الغني العظيم يا ولي المؤمنين يا أسمع السامعين يا غياث المستغيثين يا أبصر الناظرين يا أمان الخائفين يا جار المستجيرين يا زهر اللاجين يا أجود الأجودين يا ولي المؤمنين يا أكرم الأكرمين يا غياث المستغيثين يا أسمع السامعين يا أمان الخائفين يا أبصر الناظرين يا ظهر اللاجين يا جال المستجيرين يا ولي المؤمنين يا أجود الأجودين اللهم أنت خلقتني وأنت تهديني وأنت تطعمني وأنت تسقيني وأنت تميتني وأنت تحييني بسم الله الرحمن الرحيم يا عدتي في شدتي يا حافظي في غربتي يا مونسي في وحدتي يا ولي في نعمتي يا سامع كل صوت يا سابق كل فوت يا عدتي في شدتي يا حافظي في غربتي يا مونسي في وحدتي يا ولي في نعمتي يا سامع كل صوت يا سابق كل فوت لا إله إلا الله
سبحان الصمد الأحد لا إله إلا الله سبحان رب الأرض والسماوات لا إله إلا الله سبحان خالق المخلوقات لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله سبحان العلام السلام لا إله إلا الله سبحان الملك النصير لا إله إلا الله سبحان الغني الرحمن لا إله إلا الله سبحان القريب الحسنات لا إله إلا الله سبحان الولي الحسنات لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله سبحان الحميد المجيد لا إله إلا الله سبحان الحكيم القديم لا إله إلا الله سبحان القادر الستار لا إله إلا الله سبحان السميع العليم لا إله إلا الله سبحان الغني العظيم يا ولي المؤمنين يا أسمع السامعين يا غياث المستغيثين يا أبصر الناظرين يا أمان الخائفين يا جار المستجيرين يا زهر اللاجين يا أجود الأجودين يا ولي المؤمنين يا أكرم الأكرمين يا غياث المستغيثين يا أسمع السامعين يا أمان الخائفين يا أبصر الناظرين يا ظهر اللاجين يا جال المستجيرين يا ولي المؤمنين يا أجود الأجودين اللهم أنت خلقتني وأنت تهديني وأنت تطعمني وأنت تسقيني وأنت تميتني وأنت تحييني بسم الله الرحمن الرحيم يا عدتي في شدتي يا حافظي في غربتي يا مونسي في وحدتي يا ولي في نعمتي يا سامع كل صوت يا سابق كل فوت يا عدتي في شدتي يا حافظي في غربتي يا مونسي في وحدتي يا ولي في نعمتي يا سامع كل صوت يا سابق كل فوت لا إله إلا الله سبحان الصمد الأحد لا إله إلا الله سبحان رب الأرض والسماوات لا إله إلا الله سبحان خالق المخلوقات لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله سبحان العلام السلام لا إله إلا الله سبحان الملك النصير لا إله إلا الله سبحان الغني الرحمن لا إله إلا الله
سبحان القريب الحسنات لا إله إلا الله سبحان الولي الحسنات لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله سبحان الحميد المجيد لا إله إلا الله سبحان الحكيم القديم لا إله إلا الله سبحان القادر الستار لا إله إلا الله سبحان السميع العليم لا إله إلا الله سبحان الغني العظيم يا ولي المؤمنين يا أسمع السامعين يا غياث المستغيثين يا أبصر الناظرين يا أمان الخائفين يا جار المستجيرين يا زهر اللاجين يا أجود الأجودين يا ولي المؤمنين يا أكرم الأكرمين يا غياث المستغيثين يا أسمع السامعين يا أمان الخائفين يا أبصر الناظرين يا ظهر اللاجين يا جال المستجيرين يا ولي المؤمنين يا أجود الأجودين اللهم أنت خلقتني وأنت تهديني وأنت تطعمني وأنت تسقيني وأنت تميتني وأنت تحييني بسم الله الرحمن الرحيم يا عدتي في شدتي يا حافظي في غربتي يا مونسي في وحدتي يا ولي في نعمتي يا سامع كل صوت يا سابق كل فوت يا عدتي في شدتي يا حافظي في غربتي يا مونسي في وحدتي يا ولي في نعمتي يا سامع كل صوت يا سابق كل فوت لا إله إلا الله سبحان الصمد الأحد لا إله إلا الله سبحان رب الأرض والسماوات لا إله إلا الله سبحان خالق المخلوقات لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله سبحان العلام السلام لا إله إلا الله سبحان الملك النصير لا إله إلا الله سبحان الغني الرحمن لا إله إلا الله سبحان القريب الحسنات لا إله إلا الله سبحان الولي الحسنات لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله سبحان الحميد المجيد لا إله إلا الله سبحان الحكيم القديم لا إله إلا الله سبحان القادر الستار لا إله إلا الله سبحان السميع العليم لا إله إلا الله
سبحان الغني العظيم يا ولي المؤمنين يا أسمع السامعين يا غياث المستغيثين يا أبصر الناظرين يا أمان الخائفين يا جار المستجيرين يا زهر اللاجين يا أجود الأجودين يا ولي المؤمنين يا أكرم الأكرمين يا غياث المستغيثين يا أسمع السامعين يا أمان الخائفين يا أبصر الناظرين يا ظهر اللاجين يا جال المستجيرين يا ولي المؤمنين يا أجود الأجودين اللهم أنت خلقتني وأنت تهديني وأنت تطعمني وأنت تسقيني وأنت تميتني وأنت تحييني